الله يسر امرك، الله يسر امرك. هنايا الدراري اللي ديال اكادير اللي كانوا قال لك شرح لنا خي يوسف الطريقة كيفاش كتخدموا في الرباط، هي هذه. هنايا نعطيكم موديل كيفاش القادوس ما كيتقبش في الرباط عكس اكادير. نهار كبير، نهار كبير هذا. مرحبا بك الا جيتي، مرحبا بكم. عكس مدينة اكادير كاين عندهم مشكل، القوادس ديالهم كيتقبوا لهم. شفتهم تما كاينه في اكادير بزاف، باقي القادوسه سميتها كله تقب، كدوز من فوق من ال compacteur تيتفرقع. كيدير كيحفروا، ملي كدوز القادوس كيوصل لواحد ال niveau، شوف صافي تيديروا هادي ديال السلك تاع 20، العوينات تاع 20، شوف، وتيديروا هادي اللي غتهز لينا القادوس. شوف الطريقة كيفاش دايرة، دارت لينا هنايا. اجي نوريكم، حيت ال compacteur ملي غادي دوز ياك غادا تفرقع لينا، غادا تفرقع لينا هادوك الدريسات. دابا هادي شوف كيفاش دايرة كبيرة، وكاينه هاد الصبارات هادو اللي وسط الشارع عندهم خدمة ديالتهم بوحدها كتكون كبيرة كما شفتوا في هاد اللي شفتوا دابا. شوف قداش شناهي، شوف قداش ها وحده. وكاينه عندنا هادي اللي كتكون في الجناب، شوف هذاك راه كله غيعمر بيطون حتى لتحت حتى لهيه، كلشي هادشي غيعمر. دابا غيجيبوا ال coffrage يحطوه من الصندوق ديال ال coffrage، غيحطوه من هنايا صافي، وغيشارجيو على هادي كاملة. شوف هي هاديك وهي هادي، يعني مخدومة هنايا. اجي تشوف، اجي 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 اجي، هي هادي، ها هي كل هادي دابا غتعمر، راه هي من الداخل راه خدامه بالبيطون. هنا عندنا جوج ديال المسالات مهمين. مرحبا سيدي، مرحبا. هما هاد العوينات، شوم هاد العوينات ما كيجيبوهمش في القادوس. شوم ها هو انا داير لهم ال coffrage ديالهم محدودين، شوم هادو محدودين، ها هما صوبين لهم ال coffrage ديالهم من الداخل داير، وعندهم الحديد بان لك مشبك بالحديد. ها هو شي من خارج هاد القطيب، ها هو مازال غيزيدوا قطبان من هنايا من الجناب اللي غيخرجوا بحال هكايا قطبان، غيدخلوا منا يخيطوا بهم. ها هما شفتوهم بان لكم القطبان راه هما لتحت، غيخرجوا في هذوك العوينات القطبان، ها هما شفتوهم صافي. وكيشارجيو عليها القياس اللي بغاو حتى لهنايا. شوف القياس هما اللي غادي يديروا اللي هو هذا. دابا هنايا عاطينهم تقريبا واحد الخمسة ولا شو واحد الخمسة ديال السنتيم اللي غتضرب ال tapis اللي غتقاد مع كلشي. دابا اش كيبقى لينا؟ كيبقى لينا ال tapis ملي غتضرب لينا من هنايا غيكون هذا صحيح، واخا دوز فوق منه ال compacteur ما يتهرش. فهمتوا الدراري ديال اكادير؟ ها هي واحدة اخرى، هي شو الخدمة ديالتها كيفاش كتكون. شا ها هي دابا هذه مساليه، حيت دابا هذه ما غيكونش فيها ال compacteur، ها هي مصاوبه هذه كاملة مريقله صافي. ديك الساعة هادو يديروا فيها التراب ولا يديروا لها المسائل ديالها ولا يديروا لها جرده ولا المهم هما كيكون عندهم الدكايه، يدوز فوق منه ال compacteur ويدوز فوق منه الرموك، يدوز فوق منه اللي بغى يدوز فوق منه. الصح والعمل بقينا خالدين. اذا الدراري ديال اكادير تحية لكم من مدينة الرباط، خليتكم على خير وما كان غير الله الوطن الملك. وانا مشيت.